السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي فيديو جامد جدا في مطعم مشويات، هو اللي واقف فيه صاحبي، بس انا بقى رنيت عليه من رقم غريب. ودلوقتي نخش على الفيديو ونطلب ايه؟ عايز تاكل ايه؟ ماشي هنطلب منه اكل. انت تطلب. الو. اهلا وسهلا يا فندم. يا مساء الانوار. مساء النور يا فندم. مطعم مشويات معايا؟ تمام يا فندم. لو سمحت كنت عايز اطلب اوردر كده. اهلا يا فندم. هتطلب ايه حضرتك؟ كنت عايز واحد فراخ واحد كفتة. تمام يا فندم. الفراخ شيش ولا؟ الشوايه اللي مش بحبها والله. هنا يا فندم. باسم مين حضرتك؟ ايه ده وانت مش عارفني ولا ايه يا راجل؟ هو الصوت مش غريب عليا يا فندم. يا حبيب قلبي معاك كابتن مدحت شلب. يا اهلا استاذ مدحت. حبيب قلبي والله. حضرتك ايه يا فندم؟ حبيبي والله الحمد لله، انت اخبارك ايه؟ بخير والله يا فندم. انت عامل ايه؟ والله الحمد لله تمام. اخبارك يا راجل؟ بخير والله يا فندم. الحمد لله في نعمه. دايما يا رب. إيه سنة ما اشوف كابتن ايمن برضو عايز يطلب كده، اصل احنا قاعدين كده مجموعة من الفنانين وهيطلب اكل يعني. انا يا فندم انا تحت امرك انت وكل الفنانين يا فندم. هتاخد ايه يا كابتن ايمن؟ اي حاجة يا حبيبي. طب خد انت بقى كلمه ويطلب اللي انت عايزه. تمام ماشي يا فندم. اتفضل يا كابتن ايمن. يا مساء الخير. اهلا يا فندم. ازيك يا كابتن ايمن؟ ازاي حضرتك يا فندم؟ بخير والله يا فندم. الحمد لله. ايه الاخبار يا ترى؟ والله تمام الحمد لله بخير. عندكم كشري؟ ايه يا فندم؟ بقول لحضرتك عندكم كشري؟ لا يا فندم احنا مطعم مشويات يا فندم. كباب، كفتة، فراخ شيش، فراخ مشوية. حضرتك كنت عايز واحد كباب تمام يا فندم. بس تحط لي الشطة في الدقيقة 83. ايه يا فندم؟ ازاي يا فندم؟ هو انت ما اتفرجتش على النادي النهارده ولا ايه؟ نادي الاهلي يا ترى انت شكلك كنت نايم ولا بتعمل كبده ولا سجق؟ لا يا فندم احنا مطعم مشهور يعني اكيد بنتفرج على كل حاجة. طب حط لي واحد سجق وحط لي كاتشب وطحينه لو عندكم. تمام يا فندم. اكيد عندكم طحينه برضو؟ اكيد يا فندم. عندكم ايه تاني؟ كل حاجة يا فندم مشويات. ما عندكمش كشري؟ اصل انا بحبه قوي والله. لا يا فندم على عيني والله. انا ممكن ابعت لك في الاوردر ماشي بس احنا ما عندناش. طيب يا حبيبي استنى ما اشوف الليمبا هياخد ايه. خد انت كلم الليمبا اصل انا طلباته كتير كده اهو. تمام يا فندم. اتفضل يا ليمبي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. استاذ لم. حبيب قلبي. تمام والله يا فندم بخير. عامل ايه؟ أمورنا يا فندم. عندك كبده؟ عندي كده يا فندم. ساعتك كنت عايز واحد سجق. لا يا فندم اللي انت عايزه. كم في عندنا استنى كده. عندكوا كباب؟ تمام يا فندم في موجود. طب حضرتك حط لنا واحد فراخ. واحد فراخ شيش ولا شوايه يا فندم؟ عندكم طحينة؟ طب هات واحد عادي. الو. انت زمان كده ولا سيبك بتقطع؟ مع حضرتك يا فندم. حط لي عندكوا طحينه؟ عندنا طحينه يا فندم. هات سلطة. خلاص مع حضرتك حط لنا واحد سلطه. عينيا عينيا يا فندم. خلاص كده حقنا كام؟ انا ماليش دعوه بيهم هم، انا بدفع حق اللي انا بجيبه بس. يا فندم من غير فلوس خالص يا فندم. الاوردر مفتوح حسابه. خلاص يا حبيب قلبي اعمل الاوردر كله على حسابك بقى. ايه يا فندم؟ بقول لك الاوردر كله على حسابك. عينيا يا فندم حاضر. خد ابو حافظ عايز اكلمك برضه ويطلب اوردر يعني. عينيا يا فندم. اتفضل ابو حافظ.
اسعد الله مساءكم من جديد. اهلا وسهلا استاذ مساء الخير. مساء النور يا فندم. حضرتك كنت عندكم كبده ولا سجق؟ عندنا يا فندم الاثنين موجودين. بحط لي واحد كبده وواحد سجق. عينيا يا فندم. عندكم طحينه؟ موجوده يا فندم، دي تنزل فري مع الاوردر. خلاص يا فندم، حط لي واحد سلطه. عينيا يا فندم، برضه بتنزل فري مع الاوردر حضرتك. حضرتك وانت جاي كده هتعدي على سوبر ماركت، هات لي شفاطه. ايه يا فندم؟ بقول لك وانت ماشي معدي على سوبر ماركت هات لي شفاطه. في موجود الشاليمو عندنا يا فندم، هنبعت لك اللي انت عايزه. خلاص بس هو هتحسبوه مع الاوردر. لا يا فندم، هجيبهم لك فري من حضرتك. وعندكم ايه تاني؟ اصل انا كده البت بدريه كانت عامله لي اكل وحش كده وانا ما كنتش بحبه، فقلت اطلب اوردر بقى مع الجماعه وكده يعني. انا يا فندم، انت اللي انت عايزه حضرتك هيوصل لك مع الاوردر. يا حبيب قلبي. خد بقى طرب اللي انا برضو قاعد معانا وعايز اقول لك اوردر يعني. تمام يا فندم. الو. اهلا وسهلا استاذ طاهر. انا وعليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل يا استاذ طاهر. حضرتك معايا اوضه؟ ايه يا فندم؟ بقول لك اوضه معايا. ايه؟ الو. الو. اه يا فندم. بقول لحضرتك معايا اوضه. انت بتاع اوضه؟ اه يا فندم، بتاع اوردر يا فندم. اوضه ولحظه، كنت عايز واحد كفته وواحد سجق. واحد كفته واحد صدق. عينيا. وعندكم غمقينو؟ ايه يا فندم؟ بقول لك غمقينو. فالنتينو. يا بقى بقول لحضرتك غمقينو. كابتشينو. لا يا فندم، احنا ما عندناش كابتشينو يا فندم. اقضي واحد كفته واحد فراخ. واحد كفته وواحد فراخ. تمام يا فندم، حاضر. هجيبهم ايه؟ ايه يا فندم؟ بقول لك وهجيب يوم ايه؟ ايه؟ يا بقى بقول لك ايه؟ حاضر يا فندم. هو انا ما بفهمش ولا ايه؟ بقول لك دين. عينيا يا فندم، حاضر اللي انت عايزه. وحط لي طحينه. عينيا يا فندم. وقرضه. عينيا يا فندم، حاضر. ولا حاجه عينيك اوجعك. لا يا فندم، اللي انت عايزه حاضر. يا بقى انا خايف على عينيك يا بقى. العنوان يا فندم بس عشان نبعت الاوردر عليه. العنوان انا ابو ظبي في المينا. ايه يا فندم؟ بقول لك انا ابو ظبي في المينا. شارع يا فندم؟ ابو ظبي في المينا. ورابط. يا بقى عربي ايه؟ بقول لك انا في الجيزه. عربي مين؟ فين في الجيزه يا فندم؟ انا ابو ظبي في المينا. لا انا مش فاهم الحته الاخيره دي انا فهمت الجيزه بس الحته الاخيره دي مش فاهمها حضرتك. يا بقى بقول لك انا ابو ظبي في المينا. المنيا يا باشا، المنيا ده ايوه مقطوعه فيها بقى مقطوع. المنيب. بقول لك الجيزه، نقول لي المنيب. الجيزه، وانا بقى فاهم حضرتك ان انت في الجيزه، بس فين في الجيزه؟ ابعت الاوردر فين؟ طب ممكن حضرتك تدينا اي حد تاني اكلمه بقى؟ اغلق اعمل دماغي اكلمه بقى هو يقول لك على كل حاجه. تمام ماشي حضرتك الدور. اتفضل يا كامل. الو. استاذ مدحت اتفضل حضرتك. يا حبيب قلبي، هو انت مش فاهم حاجه ولا ايه؟ ده عمال يكلمك يا راجل. انا مش فاهم منه اي حاجه يا استاذ مدحت. ده طاير ابو زي العسليه والله، ده انا بحبه والله. احنا كلنا حضرتك بنحبه والله، بس ايه انا بفكر ان هو في التمثيل بيطلع ده حاجه يعني. لا ده هو كده صوته في الطبيعه يعني. تمام يا فندم، ممكن بس نستاذن حضرتك العنوان. طب استنى بس، كان في النجم محمد رمضان كان عايز يطلب اوردر برضه، قاعد معانا والله، مشرفنا على طول ده. انا يا فندم اللي انت عايزه. اتفضل يا كابتن. الو. اهلا يا استاذ محمد. يا حبيبي عامل ايه؟ بخير والله يا فندم. يعني كنت عايز اطلب اوردر وكده يعني، بس مش عايز تأخير.
لا يا فندم احنا. اصل انا بطني ما اكلتش من الصبح، لا يا فندم. يعني كنت عايز واحد فرخه كده، فرخه سليمه. انا ماليش دعوه بالجماعه دول لانهم دول بيطلبوا ربع بربع يعني، فانا بقى يعني عايز فرخه سليمه يعني. لا يا فندم. شيش ولا شوايه؟ لا خليها شيشه يا باشا. تمام يا فندم. ازاي حبيبي يا بطل، خد يا كابتن مدحت. الو يا استاذ مدحت اتفضل. يا حبيب قلبي. استاذ حضرتك بس العنوان. ايه العنوان في فيصل يا حبيب قلبي. تمام. فين في فيصل حضرتك؟ انت مش عارف شارع الطلبيه ولا ايه؟ لا اكيد عارفين يا فندم. يا حبيب قلبي هناك كده ان شاء الله، وهترن علينا وهخلي طاهر ابو ليلى هو اللي يجي. اين يا فندم؟ بس مش عايزك بقى اللي هو انت عارفه في الكلام كده بيقعد يتهته كده وكده. لا يا فندم عينيا. فهو حضرتك اللي هوصل هفهم كل حاجه. فهو بقى خنقه ضيق. عينيا يا فندم. طب ايه كنت عايز اقول لك على حاجه قبل ما تقفل. تؤمرني يا فندم. اصل انت ممكن تعمل اوردر بجد. وانا عملت اوردر بجد حضرتك. يا انا مش كابتن مدحت شلبي اولا، ثانيا ده مقلب وانا مش هطلب كل ده. طب والاوردر حضرتك اللي اتطلب ده؟ لا انت الاوردر ده تاكله انت بقى. ازاي بقى ده؟ انت عارف انت مش عارفني ولا ايه يا راجل؟ لا انا مش عارفه. انت مالكش واحد صاحبك كده من زمان كنت بتحبه وبتحبه يقلد لك اصوات؟ ده عماد. يا حبيب قلبي معاك عماد يا حبيب قلبي. الله هو انت مش عارفني ولا ايه يا راجل؟ يعني بعد ما اعمل الاوردر يا عماد تكلمني انت كده؟ ينفع يا عماد يعني؟ ما انت عارف بقى يا اسطى ان انا بحب اكلك يا اسطى، بقى مطعمكم جميل، فانا بقى قلت اطلب بقى اوردر وخلاص بقى. ايه يا اسطى؟ يا جدع انا الاوردر سجلته على السيستم على كده يا عماد ما تهزرش في كل حاجه يا عماد. يا اسطى ما انت خد بقى الاوردر بقى وكله للجماعه وعزمهم. يا جدع ما تهزرش في الشغل يا جدع. ما هو يا اسطى بقى انا دخلت مطعمكم جميل بسم الله ما شاء الله، يعني اكل تحفه ماشي. وبعدين يعني انت يعني كابتن مدحت هو يكلمك ويطلب منك اوردر يا اسطى. عادي يا عم. يا عم في ناس بتكلمنا ياما يا عم بنعمل لها اوردرات. يا عم لا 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 مفيش الكلام ده، عمره ما يرن عليكم انتوا اصلا. ولا اقفل اقفل ما تكلمنيش تاني في الشغل. كلمني على تليفوني الخاص يا عم. لا يا اسطى مش انت اديتني كارت وقلت اطلب في اي وقت؟ انا طلبت يا اسطى. ماشي يابا معايا تليفون الخاص يا عماد رن عليه يا عماد. طب يا اسطى ما انا بطلب في الشغل اهو. يا ابيض يا جدع. هو انا مش حضرتك طلبت اوردر؟ هو انا ولا ايه حضرتك؟ انا طلبت اوردر زي اي حد. ماشي يا عماد. خلاص لما اشوفك بس. خلاص ما سلام عليكم بقى. عليكم السلام. سلام عليكم. ماشي يا حبيبي. يلا سلام. لو عجبك الفيديو ما تنساش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان نستمر في كل فيديوهاتنا ان شاء الله، وكلها مقالب ان شاء الله. صح يا عمر؟ ماشي. حط لايك عشان اقسم بالله بس كده. السلام عليكم.